من أشجع الشجعان في اللقاء. مدينتنا نحسك قريب معانا بعلمك وكلامك، وما حد فينا اليوم غريب، محبينك وأتباعك. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. كم هدى الله بأقوال محمد، وكم هدى الله بأفعال محمد، وكم هدى الله بأحوال محمد، وكم هدى الله بتلاوة محمد. يا رسول الله جذع النخل حنا لك، دخيلك يا ابن الكرام، ملينا الساحة كرمالك، وما حد فينا اليوم غريب، محبينك واتباعك. وبيروت تفرح بالحبيب عشانك انت كرمالك.